يا أمي يا أمي، كرمال الله، مشان الله، والله العظيم اللي فيني مكفيني. يا غادة يا غادة يا شرشوحة، لا كاينة فيها انا وريك. يا بنت الأرضي، يا بنت الأكابر، أنا بعدي حالي بشوي اللي بعدي. يا شرشوحة والله رح أتعيد لك وأشرب من دمك. يا شرشوحة عندك ولي؟ لا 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 حتى. لا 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 وقفي، لا تقدمي ولا خطوة وحدة، لأنك إذا مشيتي لسه خطوة رح أطلب لك الأمن يكبك مرة، فهمانة يا شاطرة؟ يلا حبيبتي يلا ماشي يلا ماشي. هيك لك يا بنت الأزلة. إيه هيك يا بنت الأكابر، وبما أنك بنت أكابر وطي صوتك وإهدي لي الصبايا، خلونا لحالنا وسكروا الباب وراك. صوتك ما بدي أسمع. شايفة كل هالعز اللي أنا فيه؟ هاد كله منك، من جيبتك. أنتي بنيتي نفسك وأخدتي مني خطيبي، وأنا مديت إيدي وأخدت كل شي بدي إياه منك. شو رأيك بقى؟ كل هالسنين عم تضحكوا علي أنا؟ ليش ما سمعتي بالمثل اللي بيقول العين بالعين والسن بالسن والبادي أظلم؟ أنا بس بدي أعرف كيف قدرتوا تضحكوا علي أنت وياه؟ كيف؟ والله عادي، مثل ما أنت ضحكتي علي بزمانك. ولا نسيتي إنه فاروق كان خطيبي وأنت شفطتي مني غصبا عني؟ بس ليك هالدنيا دوار، في ناس كانوا تحت وصاروا فوق، وناس كانوا فوق ورح يصيروا تحت، واللي بيحفر يا حبيبتي رح يقع. يا حقرة يا واطين، والله نورجيكي انت وياه. والله وطي صوتك، وطي صوتك احسن ما نادي للامن يكبك برا. وما حلوة يجي الامن ويكبك برا وحضرتك اول مرة بتزوريني. يا اكابر يا بنت الحسب والنسب حبيبتي. ماشي ماشي، لا بتواجه بتواجه.